السلام عليكم، معكم طبيبة الأطفال وحديثي الولادة بيديا كيدز. اليوم إن شاء الله راح نهضروا على السعال عند الأطفال والرضع. لازم تعرفوا بلي السعال عند الأطفال هو من أهم الأسباب والمشاكل التي يواجهها الآباء والأمهات وكذلك نحن الأطباء في العيادة أو في المستشفيات. السعال ليس مرض، هو عارض من الأعراض مرض معين. في هذا الفيديو إن شاء الله راح نعرف ما هو السعال، أهم أسباب السعال، متى نستشير الطبيب، كيف نعالج السعال وأهم النصائح. نعود ونكرر أن السعال ليس بمرض، هو فقط عارض من أعراض مرض معين. هو ردة فعل ميكانيزم، هو ردة فعل الجهاز التنفسي على أي شيء يدخل إلى القصبة الهوائية أو الرئتين من فيروس أو بكتيريا أو غير ذلك. ميكانيزم السعال أو لا طريقة كيف يحدث السعال. عندما يصاب الجهاز التنفسي بالتهاب من طرف فيروس أو بكتيريا أو أي جرثومة أو غير ذلك، تقوم الشعيرات الحسية الموجودة في قنوات الجهاز التنفسي بإرسال رسالة إلى المخ بأنه يوجد هناك التهاب. يقوم المخ بإعطاء أوامر إلى عضلات البطن بالتقلص، فتقوم عضلات البطن بالتقلص، وبالتالي تقلص عضلة الحجاب الحاجز بين الرئتين والبطن، واندفاع الهواء بقوة نحو الفتحة الفوقية للجهاز التنفسي وإصدار صوت السعال. هذا هو طريقة أو ميكانيزم الفيزيولوجي للسعال. هو دائما هو ردة فعل وليس مرض، هو ردة فعل وعرض من أعراض الأمراض. من أهم أسباب السعال، هناك أهم الأسباب، سوف أذكر فقط أهم الأسباب التي نواجهها يوميا في العيادات في المستشفيات، يعني بدون ذكر الأسباب الخاصة بالأمراض معينة أو غير ذلك. من أهم الأسباب هناك السعال الناتج عن الحساسية، وفي غالب الأحيان سعال مزمن، هو سعال جاف يصيب الشعب الهوائية نتيجة تعرضها المتكرر لمسببات الحساسية. هو التهاب مزمن، هو سعال خاصة في الليل وأواخر الصباح، موسمي في الخريف والربيع، أحيانا مصحوب بضيق التنفس. ولازم نذكر باللي السعال الناتج عن الحساسية هو التهاب مزمن للشعب الهوائية. أحب يقول قنوات التي تنقل الهواء من وإلى الرئتين، أي التهاب يؤدي إلى ضيق في هذه القنوات، وبالتالي صعوبة في التنفس وسعال. من أهم مسببات الحساسية خاصة التدخين، العطور شديدة الرائحة، الصوف، الحيوانات، الغبار، تغيير الجو، الرطوبة. وهناك فيديو في القناة يشرح الحساسية الصدر وأسبابها وأعراضها بالتفصيل. نعود إلى السبب الثاني من السعال، هو السعال النباحي. هو عبارة عن التهاب في الأحبال الصوتية في الحنجرة، ويتم تشخيصه عندما نرى أن صوت الطفل تغير أو الرضيع مع ضيق في التنفس. أهم أسبابه الزكام، فيروسات. هو سعال خطير نوعا ما، يؤدي بكثرة إلى ضيق في التنفس، إلى التهاب حاد، يحتاج في غالب الأحيان إلى جلسات استنشاق أو حقن من كورتيكويد، وأحيانا إلى أدوية خاصة. هذا السعال خاصيته يبدأ صباحا، صوت متغير، والصوت ودرجة تغير الصوت وضيق التنفس يميز الخطورة. النوع الثالث هو السعال الديكي. هو سعال يصيب الرضع الأقل من عام، خاصة الذين لم يتلقوا التلقيح عن الفيروس المسبب لهذا السعال. هو ليس سعال ناتج عن الديك، هو فقط هو سعال يشبه صياح الديك، يعني أعيد أكرر، هو سعال يشبه صياح الديك. هو سعال متقطع وجاف، متعب ومجهد خاصة في الليل، مصحوب أحيانا بقيء وعدم القدرة على الأكل، ضيق في التنفس. هذا السعال أيضا
لا يجب الاستهزاء به، يحتاج في غالب الأحيان إلى التدخل الفوري والعلاج الطبي، وخاصة وفي بعض الأحيان مم استشفاء، يعني الدخول إلى المستشفى ببعض الأيام حتى ينقص شدة هذا السعال. هناك كذلك في النوع الرابع هو السعال الصافري. هو سعال حاد هو سعال حاد أو غير حاد، ولكنه مصحوب بصافر. هناك نوعين: سعال مزمن هو مرض الربو، هو سعال صافري حاد مع صفير. سعال مرض الربو سوف نتحدث عنه لاحقا. فقط لازم تعرف بأن مرض الربو هو درجات: درجة خفيفة، درجة متوسطة، ودرجة حادة تستدعي التدخل الفوري. سعال الربو هو سعال مزمن يستدعي المتابعة، تدخل الطبيب، ويستدعي دواء مزمن لمدة طويلة. وكذلك هو ضيق في التهاب مزمن للشعيرات الهوائية، التهاب متكرر ومزمن. وكذلك السعال الصافري يوجد كذلك عند سعال الحساسية وصافري. يوجد السعال الصافري الغير المزمن البرونكيوليت، هو التهاب الشعيرات الهوائية الصغيرة. هو غالبا يكون بعد زكام مصحوب ببلغم، سيلان الأنف، مخاط، يكون يصيب الرضع أقل من عامين، مصحوب بنهجة أيضا، تنفس سريع. هذا كذلك يستدعي تدخل الطبيب، وفي بعض الأحيان يحتاج إلى أكسجين وجلسات استنشاق لتحرير القنوات وتحسين مرور الهواء. سعال التهاب الشعيرات الصغيرة إذا كان متكرر مع الوقت يصبح سعال مزمن، ويؤدي في غالب الأحيان إلى الربو إذا لم يكن هناك متابعة. هذا النوع الرابع. نوع آخر ملاحظة فقط: يوجد سعال الاستعجالات الطارئ الذي ناتج عن ابتلاع جسم غريب. هذه من بين الحالات التي نلاحظها في الاستعجالات: سعال حاد، ضيق في التنفس، الطفل لا يستطيع التنفس، ويؤدي في بعض الأحيان إلى الموت إذا كان بداية التنفس القصبة الهوائية مغلقة تماما. والآن سوف نتكلم عن متى نستشير الطبيب في حالة السعال. متى نستشير الطبيب؟ في الحالات الأربعة المذكورة يجب استشارة الطبيب، والحالة المستعجلة التي ذكرتها في الحين. أيضا عندما يكون السعال مصحوب بأعراض أخرى مثل الحمى، ضيق في التنفس، صفير أو صياح أو نباح، قيء أو إسهال، دم أو بلغم كثير، ألم شديد بالصدر، تعب شديد، عدم القدرة على الأكل أو النوم، طفح جلدي، وأعراض أخرى. يعني عندما يكون السعال مصحوب بأي عرض من الأعراض المذكورة أو أعراض أخرى يجب فحص الطبيب. والآن نتكلم كيف نعالج السعال. الطبيب هو من يقوم بالفحص وتحديد نوع السعال، معرفة مسببات السعال. هناك نوعين من الدواء: دواء الطوارئ، أكسجين، جلسات استنشاق، حقن، أكسجين أو جلسات استنشاق أو حقن أو جميعها. في بعض الأحيان أشعة، يطلب الطبيب عمل أشعة أو تحاليل. وهناك دواء غير مستعجل، يعطى دواء بجرعات مناسبة لكل طفل مع متابعة حالته. من أهم الأدوية مضاد الميكروبات، مضاد الحرارة، مضاد الالتهاب. يعني هي لا أستطيع أن أذكر وصفات الطبية لأن كل حالة وحالتها ودوائها، مزمنة غير مزمنة، حادة غير حادة، على حساب الوزن، على حساب العمر الرضيع، وعلى حساب مسببات السعال. من أهم النصائح التي سوف أقدمها هي الابتعاد عن مسببات الحساسية. إذا كان هناك سعال ناتج عن حساسية خاصة مثل التدخين، يجب عدم التدخين في الغرفة، تهوية الغرفة باستمرار، تفادي الرطوبة، تفادي تغير الجو، تفادي غرفة ساخنة أكثر من اللزوم بالنسبة للرضع، نظافة الأنف واستخراج البلغم.
يوجد كذلك فيديو عن انسداد الأنف وعن نظافة الأنف، عدم إعطاء دواء دون استشارة الطبيب ومعرفة سبب السعال، تلقيح الرضع من جميع الفيروسات على حساب جدول التلقيح. إذا كان هناك طفل في الروضة أو عند حاضنة يجب تفادي التجمعات حتى الشفاء. بالنسبة للتدابير المنزلية، الإكثار من السوائل للأم والطفل خاصة إذا كان رضاعة طبيعية. غذاء يجب أن يكون غذاء غني بالفيتامينات والخضروات والبروتينات خاصة وفيتامينات خاصة فيتامين سي. العسل مفيد جدا للسعال. دبس التمر. السوائل السائلة للتيزان وزعتر خاصة بعد 6 أشهر. نظافة اليدين مهمة جدا. كذلك استعمال المناديل فردية وشخصية لكل شخص. قبل 3 سنوات عدم استعمال دواء فيه لاكودين ولا مورفين، هي أدوية تساعد على أدوية تستعمل للكبار لتهدئة السعال، هي ممنوعة للصغار. كذلك يجب أخذ الدواء كما في وصفة الطبيب بالمدة والكمية المذكورة من طرف الطبيب. وكذلك كما قلنا نظافة اليدين، نظافة الجو والغرفة. وبهذا نكون كملنا مع السعال عند الأطفال والرضع. تكلمنا عن السعال، عن أسبابه، أهم الأسباب 4 كما قلنا، عن متى نستشير الطبيب، أهم النصائح من طرف الطبيب والتدابير المنزلية. وإن شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو، وراح راح نديروا فيديوهات أخرى عن كل الأمراض المزمنة التي تصيب الأطفال الرضع إن شاء الله. إذا عندكم أسئلة عن السعال أو شيء آخر حطونا في التعليقات. ودمتم بصحة وعافية.